هسه هذه هسه، ها شوفوا شبابنا ايش قد عندنا 12 كيلو. هاي 12 هذا، وهذا 2.5، هذا 2.5، وهذا 2.5، 17 كيلو. عندما تتمرن تترك الزمن، عندما تتمرن لا تركز على الأثقال، أنت قوة الأكوان. اعمل هذا التمرين، اتحد بالطاقات التنينية العظيمة المباركة المقدسة. نحن طاقات نارية أبدية، نتحد بطاقات الأكوان ونستلم قوة أبدية. أرواحنا أنفاسنا ضوء، حياتنا ضوء، أرواحنا أنفاسنا ضوء. اسمع صراخ الطاقات التنينية النارية. أصواتنا طاقات تنينية، أصواتنا تساونا طاقات تنينية. في أعماق الأكوان نعيش حقيقتنا، نعيش ضوء الأكوان. واحد فيها فيش هذه خفيفة، 4 5 6 7 ريشة 8 9 10 11 12 13 ريشة هذه، 14 طاقات نارية، 15 16 17 18 ريشة، 19 خفيفة، 20 مضحكة، 21 22 23. نتنفس، أنفاسنا ضوء أبدي، أرواحنا ضوء أبدي، نحن قوة أبدية، نحن قوة أبدية، نحن قوة أبدية. تحرك جسمك، روحك، أنفاسك، كل جسمك يتحرك. في أعماق الأكوان حرية أبدية، في أعماق الأكوان قوة أبدية. شوفوا هاي الإشارة، الاتحاد بالطاقات التنينية. في أعماق الأكوان نعيش الساونة، أرواحنا طاقات نارية. كل جسمك يتحرك، يتحد بقوى الأكوان. كل خلية من خلايا ساونة طاقات أبدية، طاقات كونية. نعيش إله النار، قل هكذا، نعيش إله الماء، نعيش إله الأرض، نعيش إله الأكوان، نعيش إله الأكوان. أبارك جسمي العظيم، أبارك حياتي العظيمة، أبارك أنفاسي العظيمة، أبارك فكري العظيم، أبارك قوتي العظيمة. كل خلية من خلايا جسمي تعيش ضوء الأكوان، ضوء الأكوان. الماء مهم، نبارك طاقة الماء. نعيش إله الماء العظيم، قول هكذا، أعيش إله الماء العظيم، أعيش إله الماء العظيم. أبارك جسمي العظيم، أنا طاقات البحار العظيمة. نرى أنفسنا أجسامنا بانسيابية البحار، بانسيابية البحار، بمرونة البحار، بمرونة البحار، بمرونة البحار. نحن قوى أبدية. راح اضيف 5 كيلو، 2.5 ب 2.5. زين، 2.5 ب 2.5 فيصير 22 كيلو. تمام، فهذا 2.5، 2.5 هذا. شوفوا 2.5 من الطرفين 5 كيلو، فعندنا 5 2.5 هذا. تمام، ويانا ها شوي نضبه هذا، طوله مجال، كل شيء okay وكل شيء رائع. تقول كل شيء عظيم بحياتي، ولا ترى الاثقال، هاي كلها ريشه مضحكه، انتبه، لا ترى الاثقال، هاي كلها مضحكه. انت قوه ابديه، انت شنو؟ انت شنو؟ انت قوه الاكوان. طاقات النار تكسر السلبيه، تكسر المخاوف، تكسر المخاوف. ونعلن، نعلن نحن ضوء ابدي، نعلن نحن ضوء ابدي. 1 ريشه، 2 3 4 ريشه، 5 6 ريشه. الله اكبر. 10 12 13 14 ريشه. نعيش قوة أبدية، نعيش قوة أبدية. مبارك نفسي، مبارك حياتي، كل نفس أتنفسه أعيش حب الأكوان. نتحد بطاقات الأكوان العظيمة. اسمع صوت التنين، الطاقات التنية نتحد بها. طاقات ضوء الأكوان، طاقات ضوء الأكوان، نسامنا طاقات ضوء الأكوان. استرخاء، سكون الأكوان فينا، سكون الأكوان فينا، أرواحنا سكون الأكوان، حياتنا سكون الأكوان، أنفاسنا سكون الأكوان. قوة أبدية، أرواحنا قوة أبدية، أنفاسنا قوة أبدية. نضيف لها عندنا زيادة، نضيف لها 1.25، بس يراد لها ترتيب هاي، يعني 1.25 من الطرفين، 1.25 هذا، ها 1.25 1.25 من هناك 2، ايش قد تصير؟ 2.5، ف 24 ونص. خلينا نحسبها والله من جديد، نحسبها من جديد شوية. هذا شوفوا، هذا 1.5 1.5 1.5 1.5، okay، 6 ب6 12، هاي 12. زين، عندنا 5، هاي 5 وهاي 5، 10، هاي 2 قرصين، 2.5 2.5 5، 2.5 2.5 5، 10. زين، و12 22، هذا 1.25. فمن الطرف شوفوا 1.25، نجي هنا هذا 1.25، ذني الصغار 1.25. هذا شوفوا هذا 1.25. زين، يعني 2.5، فيصير عندنا ايش قد؟ 24.5، مو؟ تمام ويانا؟ ها شبابنا؟ أبدي روحك أنفاسك ضوء الأكوان، نتحد بالطاقات التنينية المباركة المقدسة ونعلن نحن ضوء الأكوان. ريشة 1، ريشة 2، 3، 4، ريشة 5، 6، 7، 8. قوة أبدية، أجسامنا أرواحنا قوة الأكوان، أجسامنا أنفاسنا قوة الأكوان، أرواحنا أجسامنا أنفاسنا ضوء أبدي، أنفاسنا ضوء أبدي، أنفاسنا ضوء أبدي، أرواحنا ضوء الأكوان، أجسامنا ضوء الأكوان، ضوء الأكوان. نرجع لحقيقتنا، نعيش ضوء الأكوان، ضوء الأكوان، ضوء الأكوان.